برأيك قديش لازم يكون الدخل المناسب للحياة الكريمة اليوم بسوريا؟ الدخل والله هو على حسب انه كل بيت يعني. عرفتي؟ وسطيا للعائلة قديش بدها بالشهر؟ على المبلغ قصدك يعني؟ على المبلغ. والله هلا انت يعني هلا انه مثلا للفقير، الفقير انه يوميا بده كل يوم 100,000 200,000 يعني. عرفتي؟ ايه، وهو هدول ما في منهم يعني بصراحة. لانه هلا انا بالنسبة لجوزي انه مريض سكري وضغط، وهلا انه يعني حاليا صاير معه انه ضربات قلب قوية وهيك، يعني الوضع مكركب شوي عندي. انت وزوجك بس بالبيت ولا في حدا كمان؟ لا، في جوزي وانا وابني، وعندي هدول التنتين اولاد ابني كمان، وفي 3 بالبيت صغار. ما شاء الله، يعني عيلة كبيرة. قديش تقريبا عم تدفعوا بالشهر للمعيشة الكريمة؟ يعني ما حاحكي كماليات. يعني والله هلا بدك انه مثلا انه يعني الرقم اللي انا بدي احط لك اياه، ايه، بس اما ما بندفعه. قد ايه الرقم؟ يعني هلا مثلا بالشهر بدك، يعني اذا ها بدك مليون، مليون وشوي. هذا ما بتدفعوه؟ لا، انه هذا اللي بده انه يندفع. عرفتي؟ يعني انه كمأكل ومشرب وهيك، يعني وضع قصدي. ونحن بيتنا بالاجار يعني كمان. هي يعني اقل شيء. يعني اذا بدك تقدسيها. وكيف شايفة الوضع أنت بعد رفع العقوبات؟ ممكن يكون أفضل؟ إن شاء الله يا رب، والله هيك الهيئة الحمد لله. الأسعار عم ترخص ولا لسه؟ هلا حاليا لسه ما بعرف أنا، بس يعني إن شاء الله بركي يومين 3 يا رب. إن شاء الله يا رب. أكيد ما بنقول إلا يا رب. أكيد إن شاء الله. ومعافى زوجك؟ يخلي لي إياك يا رب، كلك ذوق. شكرا كثير لك، نورتينا. تسلمي. أهلا.